في بداية 2009 بدأت الدول تفوت بأزمات اقتصادية كبيرة، وهون كانت الليرة السورية والدينار التونسي وكتير عملات تانية حول العالم ضحية هاي الأزمة، انخفضت فيها قيمة العملات للنص ويمكن أكثر كمان. طيب وين المشكلة؟ طالما المواطن عم يقبض بعملة البلد وعم يعيش وياكل ويشرب ويصرف منها، معناتها يا عزيزي المشكلة أكبر من المواطن وأكبر من هيك. المشكلة مؤلفة من شبكة تبدأ بصاحب السوبر ماركت واللحام وسواق التاكسي والخباز حتى التجار الكبار والسياسيين. خليني أعطيك مثال أو نضرب مثال. المواطن عايش بهاي الدول بده يشتري له كيلو شاي، وهذا الشاي ما بينزرع بهاي الدول، لازم يشتريه من برا. بيرن على التاجر التايلاندي وبقول له بدي كيلو شاي. هون التاجر التايلاندي بقول له سعر كيلو شاي $5. ب 2019 كان التاجر بيدفع 300 بقيمة العملة تبع هاي البلد حق كيلو الشاي للتاجر التايلاندي، واليوم لازم يدفع 3000 مقابل نفس كيلو الشاي. فيك تقيس كيلو الشاي على كل شيء تاني. وحتى اللي بده يسافر لبرا مشان شغل او حتى دراسة بده دولار، والدولار ضعف، واللي صار باكثر من دولة عربية: مصر، سوريا، السودان، العراق، لبنان مثلا، ودول اجنبية كمان مثل تركيا، فنزويلا، ارجنتين، تايلاند وغيرها من الدول. طيب كيف بيصير هيك؟ وهل من الممكن الدول تتحكم بهذا الشيء؟ وكلمة سر اي عملة بلد هي معادلة بسيطة اسمها العرض والطلب. يعني كل ما زاد الطلب على العملة المحلية أصبحت مرغوبة أكثر وارتفعت قيمتها، ولكن على النقيض وكل ما خف الطلب على العملة وهربت الناس منها بتنزل قيمتها، لأنه العملة مثل ما قلنا بالأساس عبارة عن ورقة. قوة الدولة والحكومة والسياسات الاقتصادية الناس الدائمة بهي الورقة هي القيمة الفعلية لهي العملة. العملة بتنخفض قيمتها بسعر الصرف. تعال أقول لك الأزمات بكل أشكالها: اقتصادية، سياسية، حروب وفساد. كل هاد بخلي قيمة أي عملة تنزل. لنفترض أنك بتعيش بدولة فيها أزمة من أي نوع من هاي المشاكل، هذا الشيء بشكل مستمر دائما بخليك تشعر بحالة عدم استقرار، وبخليك تلجأ بأنك تتخلص من العملة المحلية، وبخليك تستبدلها بشيء أكثر استقرارا مثل الدولار، اليورو وحتى الذهب. يعني سواء كانت عملة صعبة أو معادن. لما بنزل راتبك أنت ما بتعرف بكرة شو رح يصير، فبتركض وبتروح بتحوله لدولار أو يورو، فالتاجر المحلي بخلي مخزونه من العملة الصعبة هاي أكبر، وهذا الشيء بيخلي في طلب دائم على العملة الصعبة وشبه امتناع على العملة المحلية. وبنفس الوقت الأزمات هي تدفع على المستثمرين ورؤوس الأموال، والمستثمرين دائما بيبحثوا عن بيئة مستقرة لفتح المشاريع ودخل أموال. هذا الشيء وقت الأزمات بيختفي، يمنع المستثمرين عن دخل أموال. فالبلد الغير المستقر وحتى الأغنياء هون بيهربوا مصراتهم برا البلد خوفا من أنه البنوك أو الدولة تحط إيدها على مصراتهم. الأزمات السياسية بتعطل السلطة التنفيذية اللي بتصير غير قادر على أخذ القرارات لوقف هذا الانهيار أو حتى إصلاح الاقتصاد أو حتى التفاوض مع أي جهة مانحة للقروض. الاستيراد والتصدير، تتذكروا التاجر التايلاندي تبع الشاي في بداية الحلقة؟ وهيك بيصير بكل بساطة بموضوع الاستيراد والتصدير. الدولة بحاجة لاستيراد المواد اللي ما عندها إياها من برا، ومشان تشتري هاي المواد هي بحاجة للعملة الصعبة. ولما الدولة بتصدر أي مواد من المواد اللي بتنتجها بيساعد لدخول العملة الصعبة على البلد. المحافظة على ميزان متزن بين الاستيراد والتصدير بيخلي العملة الصعبة تتوافد على البلد بشكل ممتاز. المشكلة الرئيسية بتصير لما البلد بيعتمد بشكل كبير على الاستيراد في قطاعات أساسية مثل الغذاء، الدواء، الطاقة. هذا يعني انه بحاجة دائمة للعملة الصعبة حتى يدفع فاتورة ضرورية. ديون كلياتنا بندين، دول، شركات، أفراد. ولما بتكون الدول والشركات هي مديونة مبالغ كبيرة مو بالعملة المحلية بالدولار، هذا بيزيد الضغط الشهري على طلب الدولار لسداد الديون وفوائد هي الديون. ليش؟ لأن الدولة والشركات والتجار بدها دولار مشان تسدد هي الديون مقابل التخلص من العملة المحلية. هذا الشيء بيؤدي إلى تعميق أزمة العملة المحلية، طباعة عملة ورقية أكثر. الأصل أنه في معادلة معينة بتضبط كمية الأوراق النقدية الموجودة بالسوق. هاي المعادلة بتتحكم فيها المنتجات والخدمات الحقيقية بالإضافة لحجم مخزون الدولة من العملات الصعبة والمعادن. هذا المفروض، ولكن محاولة بعض الدول طباعة المزيد من الأوراق النقدية بمحاولة منها لإنقاذ الاقتصاد بيؤدي إلى ما يسمى بالتضخم وارتفاع الأسعار، وهذا الشيء بيرجع العملة لأصلها أنها مجرد ورقة وتفقد الناس فيها الثقة أكثر وأكثر. طبعا في أسباب مختلفة من بلد لآخر، ومنها عيوب في بنية الاقتصاد وحتى باعتمادها على الحروب وخلق الأزمات وغيرها. هذا الشيء بيؤدي إلى ارتفاع مستمر في الأسعار مع تهديد لحياة الناس ورزقهم واستقرارهم كمان. ولو كنت بتعيش بوحدة من هاي الدول اللي بتتعرض الآن لانخفاض كبير بالعملة، حكينا عن تجربتك واكتب لنا بالتعليقات قديش وصل سعر
سعر الدولار في بلدك. ولا تنسى اهم شغلتين، تحط لنا لايك وتشارك الفيديو مع اصحابك، وزمانك مشترك بالقناة اشترك بالقناة واستنى الفيديو الجديد.